السلام عليكم ورحمة الله وبركاته متابعيني الكرام وأعزائي المشاهدين، وأهلا وسهلا بكم في قناتي، وأهلا وسهلا بالمتابعين الجدد. نورتوا قناتي وشرفتوني. إذا أول مرة تشاهدون قناتي، أنا صابرين من قناة متعة الخياطة مع صابرين. إن شاء الله جدا جدا راح تستفادون وتستمتعون بقناتي. جبت لكم اليوم مجموعة جدا حلوة وفيديو جدا قصير للفصالات البصمات بالنمنم أو بالحياكة، بصمات جدا راقية وأنيقة، شغل جدا محترف. أكيد المحترفات الخياطات واللي المبتدئات اللي يحبون يشتغلون هذا الشغل راح يستفادون كثير كثير من هذه البصمة. إذا تحبون أقدم لكم طريقة الحياكة أو النمنم، اكتبوا لي بالتعليقات، أريد أشوف تعليقات هواية حتى أقدم لكم فيديوهات تعليم الحياكة على البصمة الصدر أو النمنم. إن شاء الله يا رب تعجبكم هذه الفيديوهات وتنال رضاكم. إذا أول مرة تشاهدون قناتي راح أترك لكم مجموعة كبيرة من الدشاديش الشتائية تحت بالتعليق المثبت، وإذا تحبون تشاهدوني على تيك توك راح أترك لكم رابط التيك توك أيضا تحت بالتعليق المثبت. أكيد راح تشرفوني وتنوروني. إلى هنا أترككم بمشاهدة باقي الفيديو القصير، يا رب إن شاء الله مشاهدة ممتعة، وأكيد إذا استمتعتوا حلو وفاتكم واستفاديتوا ما راح تنسون من إيديكم الحلوة اللايك وتعليق حلوكم أكيد يفرحني ويسعدني، وراح أحط لكم عليه قلب، يعني أنا شفته وفرحني. وإذا أول مرة تشاهدون قناتي أكيد ما راح تنسون الاشتراك واللايك. استودعكم الله وانتظروني غدا بفيديو جديد، واترككم بمشاهدة ممتعة. مع السلامة متابعين الورود.